عشاش راسي واحتملنا الهواجيس، أبصخر أفكار البيوت النقايا. الليلة المبدأ صدوق الأحاسيس، أبمدح الطيب حميد السجايا. مثل حكيم هذيل مدحو بلاقيس، حسن خلف محفوظ صافي النوايا. نعمال اسم يا شيخ كل المراويس، لك بالفعل في كل موقف مزايا. يشهد لك التاريخ بإثبات تأسيس، بالمجد فارس في جميع المطايا. بالمرجلة يدرس الناس تدريس، زعيم قدوة في رجوله ورايا. من ثارة الهيجة بصفق المقابيس، يقوم الدنيا جيوش وسرايا. ينحر جمل للضيف ما يذبح التيس، والضيف يتعجب يقول ذا عشايا. يا ضيف حنا للكرم نرخي الكيس، ومعز بالضيفان جزل العطايا. هذا حسن مغني الفقار المفاليس، يجزي لفعله خير رب البرايا. عزم في مجلس من كبار المجاليس، يستقبل اللافي بزين التحايا. عان النجر والبنجو في المحاميس، من طيبته بين العرب له روايا. واخوانه اهل المعرفه والنواميس، يجيك منهم طيب ما هي خطايا. من هاج ابوهم في جميع المقاييس، لانه معلمهم بحفظ الوصايا. الشاعر بدر الحسان الهذل، قصيده مهداة الى حكيم هذيل، الشيخ حسن بن خلف الحسن.